وحده فيكم دير الكاميرا. واخا. السلام عليكم. أنا وعليكم السلام. سميتك اختي؟ هاجر. هاجر، باغا تزوجي؟ اه سيدي. دايرة شي فلتر ولا؟ دايرة، حيت ما دايرة في وجهي والو، داكشي علاش. لا اختي، الفلتر ما كنقبولش اختي، سمحي لي. صافي نحيدو. لا اختي، سمحي لي. باغي نحيد هادشي. مزيان دابا؟ دابا ما حيدتي، دابا عزتي الفلتر. لا والله الا حيدتو بالله، ها ما دايرة ياك. حتى حاجة والله العظيم. اسمك الله؟ هاجر هاجر. دخلنا عليك بالله الا حيدتي الفلتر. والله العظيم، والله الا حيدت كلشي البقي. ديريها. لا، هذا عيني باقي، صبر صبر. لا، دوك الشفار، اي هاي هاي، سرق الزيت في العينين مازال خارج. والله ما عرفت كيفاش نحيد هادشي. عرفتي دوك الشعاطات ديال سرق الزيت اللي كيديروها، الشرق الزيت اللي كيبغي يطير كيدير. حرام آه، عليك ما السي عرفت البقي، لك. حرام عليك. صبر صبر، صافي صافي دابا. اي هاي هاي، باقي داكشي تما طالع، معليش. والله ما ماشي مشكل، الشفار ماشي مشكل، ما غادي نبقاو نتسناوك، ماشي مشكل. صح صح. اسمك الله؟ هاجر الفقي. هاجر، متشرفين هاجر. متشرفين. هاجر، شحال في عمرك؟ 25. هاجر 25 عام، فين ساكنة؟ ساكنة في المغرب فاس، أنا فاسية. فاسيه، فاس. اش كديري فاس؟ كتقراي، كتخدمي، شنو كديري؟ كنخدم. كتخدمي فاش؟ مضيفة طيران. واش انتي hôtesse؟ اه، hôtesse de l'air. دخلنا عليك بالله. والله العظيم. اش من خطوط؟ خطوط الملكية. لا لا، ما تيقتكش. علاش؟ دخلنا عليك. خطوط يعني غادي تلقاني، والله الا راه مضيفة طيران انا بالله. بلاتي نشوف، حيت انا عندي معاكم واحد الحساب، دوك الخطوط ديال المغرب. لا لا لا، عافاك. بلاتي بلاتي بلاتي، ياك نتوما اللي كتعطيونا داك اللحم بالبرقوق في الطيارة؟ ماشي انا، ماشي انا. تعطيونا داك الدجاج. واحد المرة عطاوني واحد الدجاج، اقسم بالله عطاوني واحد الدجاج وعطاوني معاه بطاطا بقشوره. راه فقي ماشي حنا اللي كنطيب، الله يهديك. بلاتي نشوف واش. والله الا hôtesse، والله الا hôtesse بالله. اش كديري؟ اش من خط، اش من دول كديري؟ كندير كلشي، اوروبا، الخليج، كلشي كلشي. واليوم مالك ما طرتيش؟ غدا طايره، غدا طايره، اليوم off، اليوم اخر off عندي. اليوم off؟ زعما اليوم ما خداماش، زعما غدا غنطير ان شاء الله. ما بان ليا والو عندك هنايا كيدل على انك مضيفه. واحد دابا تصاور باش تيش المدن، نهار في باغي، نهار في تايلاند، نهار نهار، فهمتي؟ واخا واخا، الله يسهل الله يسهل. امين. دابا انت ملي كطلعي، واش انت كديري ديك؟ نماستي؟ لا لا، عندنا تلفازات هما اللي كيديروا داكشي ديال ال safety video. ولكن نتوما ملي كيخسروا التلفازات كتخدموا نتوما؟ ايا، كنديروا لكم هكا، سير على اليمين، سير على ولكن اش اليسار. كتقولي دابا انت مثلا تطي في الطيارة، اش غتقولي ب l'anglais؟ دابا Okay, the exits are in your right hand side, left hand side, go straight, go down, something like this. يعني على حسب، فهمتي؟ آه. انا كتفكروني بالخلعه ملي كتهزوا داك الماسك وكتبقاو ديروا، كتهزوا هذوك. الماسك غادي يطيح من هنا، اي. هاجر 25 عام، فاس، مضيفه ديال الطيران. والله الا قولي راني لي، زوينة ما على عرفتش. هكا بالله، والله الا راه كنت زوينه، دابا ما عرفتش خيابيت. لا لا، ماشي مشكل ماشي مشكل، راك هي هذيك. قلت لك، ما عمرك ما تزوجتي هاجر؟ لا لا لا، 25 فين هو الزواج؟ عمرك ما تزوجتي، واخا. وهاد السيد اللي بغيت تزوجي به، شحال خصو يكون في عمره؟ يكون من 30 للفوق، 30 40 هكا. من 30 ل 40. اي يا سيدي. شنو هما الشروط ديالك في الراجل، المواصفات؟ الله يرحم والدي، من دابا قولي لي شنو كاين. يكون راجل وصافي، يكون كي حيت حنا المغاربة زعما ملي كنتزوجوا بالعائلات، يعني يكون كيبغي يكون اصلا هو family guy، family oriented، يعني يكون عزيز عليه العائله، عزيز عليه الاجواء، فهمتي؟ يعني يبغي عائلتي كما نبغي عائلته، ويحترمني وبغيني وكل شيء، يقدرني. شكرا. غيبقى يصيفط شي واحد شي بوسه غنبلوكي، ما عنديش غير البوسه انا، الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم. هاجر 25 عام، ساكنة في فاس، مضيفه ديال الطيران، بغات شي ولد الناس من 30 عام ل 40 عام، شي ولد الناس يكون قال كيقبل عائلتي وعائلتها. لا، يبغيهم ماشي يقبلهم، اصلا خاصو يقبلهم، خاصهم يبغيهم ولا بحال ما عائلته. غيبغيهمش. اه. هي هذه، كيبغيهم يبغيهم. اي، يبغيهم يبغيهم. وشنو هو؟ واش يكون في مكان ما عندكش مشكل ولا؟ ماشي مشكل، ماشي مشكل، عادي. واخا نشوف واحد السيد قال لي انا. واخا نشوف هذا السيد هذا، زيد اخويا نشوفوك. والله ما كنت معولة نطلع، ويلي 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 على طلع حالة. اخويا. هذا السيد هذا قال لي انا. طلعتك اخويا انا. يعني مشى. انا طلعتك اخويا انا. كوثر قالت لي انا كوثر اختي، راه ماشي عبد القادر هذا، سميتها هاجر، تكون عبد القادر ونطلعوك. نشوفوا شكون زيد زيد اللي مهتم بهاجر. بغينا شي واحد يكون من 30 عام ل 40 عام يكتب لي انا، اللي مهتم بهاجر يكتب لي انا. زيد زيد نشوفوا هذا السيد هذا، نشوفوا هذا السيد هذا قال لي انا. زيد طلعت انتيا الزعيم، طلع اخويا نشوف هذا الزعيم هذا واش زعيم. زيد اخويا طلع. السلام عليكم السي الزعيم. وعليكم السلام سيدي، بخير. تمام اخويا، الله يكبر بك. عطينا واحد الدقيقة. دقيقة كاع بزاف. واخا، حتى 3 secondes. انت في اسبانيا؟ Si سيدي. مسح اخويا الكاميرا الله يرحم والديك، ما كنشوفوكش مزيان، ولا قدرتي تجلس عكس ديك البوله باش نشوفوك. واخا. البوله راه مضرده لينا النور ديالك. ها راسي. ها شي دابا كيتنورتي تبارك الله. ربي يخليك خويا، نورك. كيداير هذا. اخويا؟ بخير، لاباس عليك؟ الله يحفظك، الحمد لله. اسمك الله اخويا؟ سميتي ابراهيم. ابراهيم، تشرفين، مرحبا سي ابراهيم. الله يكبر بك سيدي. شحال في عمرك خويا؟ 38 سنة. 38 سنه، فين ساكن؟ كنعيش في برشلونة وبعض الأوقات كنتقل من بلاصة لبلاصة، غير الإقامة في برشلونة. برشلونه، عندك الاوراق تما ولا؟ Si وا، عندي larga duración، الإقامة الدائمة. اقامه دائمه، مزيان. قول لي يا سي ابراهيم، فايت مزوج؟ Si، فايت مزوج وا. عندك شي وليدات؟ لا، ما عنديش. Solamente؟ هاد الساعة. ما كاين لا بليه لا والو بعدا، لا كارو لا حتى حاجه؟ نعم لا، الحمد لله الحمد لله، البلية الوحدة هي الماكلة. الحمد لله. كتصلي شوية ولا والو؟ ضروري. الحمد لله، الله يبارك. وهاد السيدة عجباتك هاد الاخت هاجر؟ الحمد لله، الصورة حسنة، خصنا نشوفوا الأفكار كيفاش غتكون. الافكار غتكتشفها من خلال هاد المواصل، هاد discussion تا ويا، قول لها الو، هي تقول لك الو، وسولها وتسولك، احنا هنا. السلام عليكم. وعليكم السلام ابراهيم. لا، كي داير اختي، بخير؟ بخير الحمد لله، انت مزيان؟ ربي يخليك، الله يكبر بك. سولي، بغيتي تسولي شي حاجة. ما عرفتش نسولك صراحة. المهم قول لي انت شنو بغيتي تقول، ما شنو علاش؟ دابا انا باش نختصر عليكم غتقولي تقول لي اخويا ابراهيم شنو الشروط ديالك باش تسمع. Voilà. المهم انا اهم حاجة عندي هي الام ديالي. هي في المقام الاول، يعني ما تجيش واحد النهار تقارني راسك براسها، نحطك فوق راسي وهي فوق راسي وراسك، حيت هي الركيزة اللي باقا كاينه دابا، وشي حاجة اخرى ما عنديش فيها اشكال. انا كندير chef de cuisine. يعني الحمد لله ما عندي لا بليه لا حتى شي حاجه، وزيدون ما ناخذ لا نمرتك لا حتى شي حاجه. عنده انا في تيك توك في ميساجات تفاهمنا تبارك الله، ما تفاهمناش حتى شي واحد ما يأذي الاخر. الله يسخر. قول لي شنو الشروط ديالك انت، سولها. خويا، الشرط الاهم هي تكون بنت الناس وتراعي ليا ماشي وتحترمني. انت، ماشي انت، وانت ولا هي، هي خصنا نسمعوا منها. واخا، شنو هي الشروط ديالك اختي؟ شنو شعور؟ اما كما قلت قبيلة بلي كنت انا عندي عائلتي زعما هي اهم حاجة عندي، يعني تحترم عائلتي وتكون كتقدرهم وكتبغيهم كما كتبغي ماماك، صافي. يعني هذه هي الاساسيات، تكون راجل كتحترم وكتقاد بالمسؤوليات ديالك، هذه اهم حاجة الصراحه. يعني à part ça ما انا ما عنديش مشكل، انا في هذه الناحية انا انسان اجتماعي، يعني كندخل خطر دغيا، ماشي غنشكر راسي ولا شي حاجه. والوقت كافي باش انه يبين كل واحد. بصح وان شاء الله الى ما عرفتش، يعني الى كتاب وتعرفتي على بنت الناس وشي حاجه، غادي تعيشوا في اسبانيا ولا غادي تجيبها للمغرب ولا comment ça se passe؟ non، انا ما عنديش فكرة مع ماماك زعما غادي تبقى عايشه مع ماماك؟ لا، ما يمكنش انك ترتبط وتخلي واحد المراة في البلاد تبقى تهبط عندها جوج مرات في العام، هذه راه ما كايناش. الانسان الا كان يدير هذه العيشة بالاحسن ما يتزوجش. طبيعة الحال ضروري خصها تجي لهنا، وكما قلت لك اي حاجة غنتفاهموا عليها. والسي فقير عارف المشاكل اللي كيطراو، شحال من واحد كيجيب مرا هنايا من بعد كتخلع وكتزيد. وانت déjà مزوج وعندك وليدات ولا؟ لا، ما عنديش وليدات، déjà مزوج ولكن ما عنديش وليدات. d'accord. قول لي يا خويا ابراهيم، ما عندكش اشكال انا هي خدامه مضيفه الطيران، ما عندكش مشكل انا تبقى ديما تطير في السماء؟ لا، ولكن هي الا كانت عاد لهنايا راه ما تبقاش الخدمه، ما يمكنش انا كاع درت انا تنتقل تعيش في اوروبا تبقى خدامه في المغرب. ايوا سولها هي دابا، هي خصها تعرف. هي القرار ديالها، هي شوف شنو غتختار، يا اما تختار انها تستقر يا انها تختار من الوظيفة ديالها. دابا حيت الوظيفة ديالها الا مشات لاوروبا ما تقدرش تخدمها. لا، تخدمها ماشي مشكل، ولكن تخدم مع بوالين. نسولك واش غتخليها تخدم ولا خصها تجلس في الدار وانت تقابل المسائل؟ شوف، ما نكذبش عليك نقول لك لا، القرار كيبقى بيني وبين هذيك الساعه، تفاهمنا فيه، قدرات بالمعيشه ديالي وبالمصروف اللي كنشدو بالصار اللي عندي تعيش معايا فيه، من الاحسن ما تخدمش. كان عندها نعم. يعني تقدر تعطينا تقدير على الاقل باش نشوف كيفاش الامور. ما نقدرش نكذب عليك دابا ونقول لك شي حاجه، المهم على حسب المعيشة اللي نقدر انا نوفر لك، يعني باش تعرفي ان الطريقة اللي تعيشي معايا كيفاش. الانسان الا كنتي باغي تسترا وباغي الانسان يتجمع، راه يد وحده راه تقدر تتفق في اوروبا. كانت عندك طموحات اكبر و plafond كبير وبغيتي تلبس الماركة وبغيتي دير وكاك، انا ما نقدرش نوفر هادشي كامل. واخا نقدر نسولك فاش خدام؟ حيت انا déjà قلت لكم انا مضيفه. قال لك chef cuisinier، قال لك. chef cuisinier، ولكن زعما في واحد المطعم ولا زعما في اوتيل زوين ولا كيفاش؟ non، انا كنخدم في مطاعم، كنصاوب les cartes للمطاعم. كتصاوب شنو؟ les cartes، ال menu. المنيو، كتصاوب OK، اوخ مزيان، OK. كيفاش كتصايب المينو؟ ما انا هذه ما فهمتهاش. غنشرح لك دابا. كتكون واحد ال restaurant حاله كيكون عندها واحد المينو طايح ليها بزاف، كيبغي واحد الكارطه جديده، كتدخل انت كتقدم المينو ديالك، نقدر نصاوب لكم les plateaux، هاد ال plateau quantité ديالهم شحال كتساوي، يعني يقدر ال premier بحال l'ensalade وشي الاخر يطلع لك تقريبا بواحد 4 اورو. المينو ديال ال día كيكون فيه primero، segundo، كيكون فيه postre، كتقيم ال restaurant، تعطيهم واحد البلاطو، كتعطيهم واحد ال budget باش يخدموا عليه. الا عجبهم الخدمة ديالك كتدخل كتضرب معاهم، ما عجبكش كتخدم في restaurant عاديه. المهم حاليا خدمتك ماشي stable ياك؟ ماشي عندك واحد ال position كتمشي لها كل صباح من 8 مثلا؟ لا، حاليا عندي position كنمشي ليها كل صباح من 8 ل 6، من 9 ل 6. OK. اي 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 الفقيه. Oh God. I don't know. سي ابراهيم، واش كتسمعني في ذاك ال casque ولا كتسمع شي؟ كنسمعك والله الا كنسمعك والله. شدتني الضحكة باش نضحك من قبيلة. ربي يا ربي. مشكلة صح. ايوا شوف، دابا انت استخر الله سبحانه وتعالى وشوف اللي فيها الخير غادي ياتي بها مولانا. السيدة راه الله يعمرها دار، وانت حتى كتبان الله يعمرها دار، ولكن كندير واحد التصويت دائما للجمهور، كنشوفوا شنو الراي ديالهم في هاد جوج الناس. اللي راه عجبهم هاد جوج الناس يصوت في ديك الابتسامه، اللي ما عجبوش الحال يبكي. بكي، بغيتي تضحك ضحك، بغيتي تبكي بكي. يا ربي السلامه، يا ربي السلامه، يا ربي السلامه. شحال من واحد ضحك، شحال من واحد باكي. اي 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 اي. انا ما كنتش عوال على هادشي والله العظيم، عافاكم. القضية ضحكه. لا، القضية باكية اغلبيه. اي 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 اي، لا مزاح، داكشي مزاح، اول مره. كفو عليكم. يا ربي. اي هاي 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 هاي. شافونا ماشي ماتش باينه، ياك الدراري؟ oui oui oui، ها هو قرب يسالي التصويت. مشكلة هادي، شكون اللي غيربح؟ واش اللي ضاحكين ولا اللي باكي؟ اللي بكى غيربح باينه. شو 3.2 and then 3.3. ها يا ربي السلام. واو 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 واو. الله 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 الله، شكون؟ It's so close. اي اي اي. معادلين. اه معادلين والله. 3.7، 3.7. اول مرة ياك؟ اول مرة في تاريخ البرنامج، 3700 ضاحكين، 3700 باكين. نعاودو، خصني نعاودو، انا خص واحد يربح. انا نعاودو اخر مرة. اللي باغي هاد الناس يتزوجوا يصوتوا في الابتسامه، واللي ما باغيهمش يبكي. يا ربي. باغي يتزوجنا صحة. ضحكوا ضحكوا ضحكوا. بغاهم يضحكوا. ملي قالت شوف، ملي قالت صحة ما باغاش هي. لا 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 لا. لا لا، شوف، دابا حنا كنديروا تصويت الجمهور، اما نتوما الراي ديالكم بوحدو. دابا شوف هي فين ارتاحت، شوف انت فاش ارتاحيتي. واش اختي انت بغيتي ولا ما بغيتيش؟ دابا تتسولني ولا شنو؟ شكون كنسول؟ والله انت كيهضر بالعربيه، والله انت بالعربية كيهضر. لا لا، ما فهمتش. دابا واحد داير تصويت وكيسولني وشوية قال بلي الراي يعني كيكون بيناتنا، ما عرفتش. دابا هي الصراحة انا خاصني واحد يكون stable، الصراحة خاصني واحد يكون عنده الخدمة stable، فهمتي؟ ماشي مرة خدام مرة جالس، مرة خدام مرة جالس، يعني خاصو يكون خدام عنده واحد ال position كيمشي ليها وكيرجع، فهمتي؟ باش نعطيك واحد الفكرة تعرفيها، ما كاينش شي chef de cuisine على وجه الارض كيعمر في شي بلاصة اكثر من عام ونص، حيت sinon عقلو كيحبس، هو خصو ديما يقلب على الجديد. سولي على اي restaurant، سواء في المغرب سواء خارج المغرب، ما كاينش شي chef de cuisine كيطول في شي بلاصه، ما يمكنليش، حيت ديما خصو يقلب على ما احسن. حيت هاد الخدمة هادي جديدة عليا، انا ما عارفاهاش الصراحه، donc ما عارفاش كيفاش كتمشي. سي الفقيه الله يرحم باك، خليه يطلع على شي hôtesse de l'air بحاله، هو اللي يتفاهم معاه. زوينة هادي، شي pilote ياك؟ شي دابا عندنا 25، عندنا 25 pilote في المغرب، كلشي باغا تزوج pilote. كلشي، الراجل خطب لي pilote وما قبلش، ياك؟ هادي الجملة الشهيرة ديالنا. دابا. يا ربي يا ربي. لا بالعكس والله ça fait plaisir تعرفنا عليك السي ابراهيم. شرف ليا والله، لا شرف ليا، وشرف ليا اني طلعت مع السي الفقيه. الله يحفظك اخويا ابراهيم، الله بزاف والله يكبر بكم، ميرسي بزاف، شكرا بزاف. الله يحفظك خويا، الله ينور. الله يخليكم، ميرسي بزاف. الله يجازيك بخير، بارك الله فيك. اش غادي نقول لك، ما كتبش ما كتبش. فيها خير، فيها خير والله. فيها خير. شكرا يا يوسف، الله يحفظك. فيها خير، فيها خير، فيها خير. الا كان شي اخ مهتم بهاجر 25 عام، دايرة مضيفه طيران، بغات شي واحد من 30 عام ل 40 عام، من 30 عام ل 40 عام. الا كان شي اخ مهتم بها يكتب لي انا. زيد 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 زيد. طلعوا هاد السيد هذا قال لي انا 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 مصطفى. طلع اخويا مصطفى. يا ربي، طلع اخويا. يا الله. طلع اخويا يوسف اللي مهتم بهاجر 25 عام، اللي مهتم بها يكتب لي انا يوسف. شكرا يا يوسف. نشوفوا هذا السيد قال لي انا. زيد زيد زيد، واحد قال لي وهرب. Run. هرب المعطي هرب. يا ربي. السلام سي الفقيه. عليكم السي حكيم. السلام سي الفقيه، بخير. دير اخا الكاميرا ديالك. صيفط عليا. ها هي عندك. حكيم عبيده عبيده ياك؟ دابا مزيان؟ عرفتش. عبيده او ما عرفتيش كنيتك. إيه. لا، كيهضر على الكاميرا زعما. لا، الكاميرا قال لك واش طلعت. واش فتحتي الكاميرا اخويا؟ دابا مزيان. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. واش بغيتي هاجر ولا؟ ان شاء الله. فين ساكن؟ كاين في ايطاليا حاليا. وشنو خدام؟ خدام انا في شركة ديال الالومنيوم. مزيان اسيدي، مزيان، الله يبارك. و شحال في عمرك اخويا؟ عندي 29 سنة. 29 سنة. وفايت مزوج؟ إيه. لا، ما مزوج. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. واخا هضر معاه، هضر معاه. مرحبا سي فقيه. سلام هاجر. سلام حكيم، لاباس عليك؟ الحمد لله بخير، انت؟ الحمد لله. فين عايش في ايطاليا؟ في اين مدينة؟ كاين حاليا في ترينتو. في ترينتو. سي انا ما عرفتش انت فين كتعيشي حاليا دابا. انا عايشة في المغرب دابا. انت يلاه دخلت انا فهمتي، ما سمعتش من الاول باش نعرف واش كتعيشي هنا في ايطاليا ولا كتعيشي في المغرب. لا لا لا، في المغرب. انت بغيتي شي وحده ساكنة حداك ولا في المغرب؟ ماشي مشكل. شوف انت واش بغيتي انت بعدا، واش انت باغا قابله تزوجي ولا ما باغاش؟ انت كتبان ليا ملي هضرتي مع السيد الاخر كتبان ليا بحال ما انا déjà حتى طالعه دابا مع انت بحال كيبان ليا ما باغا. باغا نتزوج، donc هادشي علاش انا هنايا. كون ما بغيتش كاع ما نطلع déjà. ايوا دابا بغينا نعرفوك انت واش قابله ولا ما قابلاش، عاد نهضروا بعدا واش تبغي تعيشي هنا ولا. قابله بشنو زعما؟ بالفكرة ديال الزواج؟ c'est فكرة ديال الزواج. هي داكشي علاش انا هنايا دابا. ايوا مرحبا، ان شاء الله نتمناو يكون خير. عرفتيها هي فاش خدامه؟ لا ما عرفتش الفقيه فاش خدام. هو شافني غير مع السيد. وانت عاد طلعتي لحقتي وطلعتي. انا دخلت عندك وما كنتبعك، ولكن ملي دخلت عندك دابا ما سمعتش انا من الاول شنو كتخدم هي ولا شنو. تخدم سربايه في السماء. مضيفه ديال يا ربي. ها؟ خطيرة هذه. مضيفه ديال الجو. ديال الجو. سربايه جسمه، والله الا سربايه جسمه بالله. تشرفين تشرفين. الله يحفظك، شكرا. خدامه دابا ولا stagiaire؟ وخدامه مع هادوك اللي كتركب معاهم تيعطوك الماكلة فابور. عرفتيهم؟ ملي كتكون غادي من طاليان الا مشيتي معاهم في الطيارة ما كيعطوكش الماكلة. فهمت ودي السيف. الا مشيتي مع هاد الخطوط كيعطوك الماكلة. شكون هما اللي كيعطوك الماكلة ملي كتكون غادي للمغرب؟ اش سي حكيم؟ Scusa, grazie. Prego. نعم السي فقيه. حكيم. نعم اخويا. انت في طاليا ياك؟ نعم السي. ملي كتكون غادي من طاليا للمغرب، اشنو هي الطيارة اللي كيعطوك الماكلة؟ شوف انت واش بغيتي الماكلة ولا ما بغيتيهاش؟ واش شكون هي الطيارة اللي كيعطيوك كتطلع كيعطيو الناس الماكلة راه كاين. دابا خلينا في هادشي ديال الزواج. سميتو بغينا حنا مضيفين ديال الطيران. صافي اسمح لي انا اللي سولتك. دابا شوف انت connexion عندك هذيك سميتها باين، وانا عندي connexion اتصالات، وهذه ميديتير ما نتلاقاوش. دابا شوف واش السيدة بغيتيها ولا ما بغيتيهاش؟ يا ربي يا ربي. واش هي واش بغات ولا ما بغاتش؟ هي كتبان لي كتقلب على شي pilote باش فهمتي، باش تكون الحياة ديالها. يا ربي يا ربي. هو قال لك ما عارفش انا اش كندير، ما عارفش كلشي، ولكن سمع هاد القضية ديال ال pilote ياك. لا عرفناك شنو كديري دابا، عرفناك شنو كديري، وعرفناك بانك مضيفه وخدامه في هادشي ديال الطيران، حنا عرفناك. حنا كنشوفوا غير المكتب. وانتي خاصك ال pilote. انا ما خاصك كنتش ال pilote، وما غيمكنش نصيبوا لك ال pilote لان البيلوطات قلال في المغرب، فهمتي؟ غنشوفوا لك شي واحد من اسرائيل ولا شي مكتار شوية. لا لا اسمح لي، لا لا اسمح لي، لا اسمح لي، لا لا هادي لا. بقيتي غادي مقاد غادي مقاد غادي مقاد تزلقتي في الحمام في السخون داخل، كاين السخون داخل زلقتي تما. لا اخويا علاش تقول علاش تقول هذيك الهضرة؟ لا اسمح لي اسمح لي. وتبغي كاع pilote كاع، فين هو المشكل؟ بغاتو هي كاع pilote، فين هو المشكل؟ كاين شي مشكل؟ راه هي اللي غتزوج به وهي اللي غادي تدفنها ولا تدفنو. كل واحد من حقه يختار اللي بغا وياخذ اللي بغا. راه حتى واحد ما كيرغمو شي واحد ياخذ داكشي على حساب الهوى ديالو ولا على حساب الاختيار ديالو، باش نكونوا متفقين على هذه القضية ديال الله يجازيكم بخير. السيدة من حقها تختار اللي بغات، ما ارتاحتش لواحد الانسان ما ارتاحتليش، صافي هادشي اللي كاين. هذا هو اللي كاين. انتيا الله يسر لك الامور اختي. امين الله يحفظك. الله يوفقك اختي، ونتمنى لكم مسيره موفقة. شكرا بوتيكار، شكرا شكرا، تحياتي لك اختي، الله يحفظك، تحياتي bye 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 اختي، الله يعاونك. اللي بغات دير النداء ديالها تكتب لي انا. طلع. الو كاميرا اختي. السلام عليكم. كاميرا اختي. بلاتي نشوف. المهم اعتبري راسك راكي مبلوكيه، اعتبري راسك راكي مبلوكيه باش تعرفي، ايه باش تعرفي. ها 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 bloque، إيه باش نوريك. اي واحد تسولات ليه نفسه يطلع يضحك ولا يتفلى في البرنامج راه غيتبلوكا. هي باش نقول لكم اللي كاين. كنشكر VIP قطر، كلشي يدير ليه متابعه. VIP قطر هو في ال top 1، كلشي يدخل عنده يدير ليه متابعه. اللي بغات دير النداء ديالها تكتب لي انا في التعليق. السلام عليكم. ناخذ شي نداء اخر، ناخذ شي نداء اخر. طلع. ناخذ شي نداء اخر. زيد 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 زيد. اللي بغى يدير النداء ديالو يصيفط لي ال guest. طلع. Oh mijn god, dit is السلام عليكم. كمان اختي. انا خويا نقاد التليفون. Oh mijn god. Moet hem echt. Nee. Oh, oké. Ja. سلام. السلام عليكم. عليكم السلام. كي اختي، بخير؟ الحمد لله، انت لاباس عليك؟ الله يحفظك اختي، بارك الله فيك. شكون حداك اختي، شكون حداك؟ امي جالسة حدايا. امك. السلام عليكم. عليكم السلام خالتي، بخير؟ لاباس، ربي يخليك، اش اخبارك انت؟ الله يصلح. الله يبارك فيك، الله يطول عمرك. الله يحفظك اختي، بارك الله فيك، الله ينور. قولي يا اختي، بغيت دير النداء ديالك؟ واو. اشنو سميتك؟ ها؟ نور. نورا؟ نور نور. نور نور، متشرفين نور. شحال في عمرك يا نور؟ 24. نور 24 عام. في ساكنة نور؟ ساكنة في هولندا. هولندا هولندا. شنو كديري في هولندا؟ كتقراي، كتخدمي، اش كديري؟ كنقرا وكنخدم بجوج. كتقراي وكتخدمي، مزيان. ما عمرك ما تزوجتي؟ لا. اول مرة ان شاء الله؟ ان شاء الله. مزيان، الله يسر لك الامور. مرضية ديال ماماك راضية عليك؟ آه. الحمد لله مرضيه، الله يسهل عليها وعلى وليدات الجميع. امين امين امين. دعيها خالتي مع هاد الناس، الله يرحمهم، شي دعوات الخير. ايوا اللي تمنى شي حاجة الله يوصلوا لها ان شاء الله. يا ربي امين، يا ربي امين. من جي منين في المغرب؟ من كازا وتازا. كازا وتازا، ما شاء الله. وهاد السيدة بغات تزوجي بيه، شحال خصو يكون في عمره تبارك الله؟ ما بين 28 و 35. ما بين 28 و 35. وشنو هما المواصفات والشروط ديال هذا الراجل؟ يكون ولد الناس، خدام، يكون راجل مؤدب. Hoe zeg je humor؟ يكون يعني راجل فروجي، ماشي شي واحد، شي واحد زعما شي واحد. كيعجبو شوي بعد مرات الضحك وداك الشيء، فهمتي؟ ماشي يكون يكون open mind. أو ja ook ja. هكاك. ماشي واخا. ماشي open ja mind. Hij mag wel open mind زعما كيعجبني، ما خصوش يكون معقد، كيعجبني شي راجل يكون معقد. يكون مفتح. يعني شي واحد كيدخل الخاطر، شي واحد ماشي شي واحد معبس كيف ما كنقولوا حنا، شي واحد فروجي فروجي، هذه كلمة. فروجي فروجي، اي نشوفو فروجي. واخا نور 24 عام، ساكنة في هولندا، بغات شي راجل يكون فروجي من 28 عام حتى ل 35 عام، يكون شي واحد معقول، ان شاء الله باذن الله. الا كان شي ولد الناس هنا يكتب لي انا نشوفوا. هاد الاخ صلاح الدين، طلع اخويا صلاح الدين، صلاح الدين. Toch niet uit Marokko. صلاح الدين. السلام عليكم سي صلاح الدين. السلام عليكم. Niet netjes. السلام عليكم. صلاح الدين ما عندوش connexion. نشوفوا شي واحد اخر اللي مهتم بالاخت نور يكتب لي انا. اللي مهتم بالاخت نور يكتب لي انا. نشوفوا نادر، طلع خويا نادر. نادر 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 نادر، يا نادر. بارك الله سي نادر، السلام عليكم. الله يحفظك لي استاذ شفقي، لاباس؟ بخير، لاباس عليك؟ الحمد لله، الله يحفظك، كلشي بخير. الله يحفظك خويا. فين ساكن اخويا؟ المحمدية. محمديه. شحال في عمرك؟ عندي 36 عام. وبغيتي هاد السيدة؟ هي مرحبا، الى قبل شوية. هضر معاه، هضر معاه. السلام السلام عليكم. عليكم. صافا، لاباس؟ لاباس؟ الحمد لله، الله يحفظك، كلشي بخير. الحمد لله. ساكن في شنو المغرب؟ سميتك؟ في المغرب، في المحمدية. انا سميتي نور. شرفين. انت؟ معك نادية. اشنو كدير؟ كتخدم اخويا نادر؟ خدام. اش كتخدم؟ مراقب الجودة. كيفاش مراقب؟ Contrôle qualité. مزيان. الله يحفظك. مزيان، الله يسر لك. وشنو هما الشروط ديالك اخويا؟ وغتكون بنت الناس وتحترمني وهذا وما يكون الخير ان شاء الله. اش بالك اختي؟ انا واحد الكلمة خصني نسولها. فورك اش بغيتي تختاري من الاحسن؟ يا من الاحسن شي واحد اللي ما ساكنش في المغرب. ساكن في واخا خير ان شاء الله. لا الله يحفظك. الله يسر لك اخويا العزيز، الله يعاونك. الله يحفظك ليا، راك عزيز وغالي. شكرا اخويا العزيز، الله يحفظك. شكرا اخويا، الله يحفظك ليا. واخا انا بغيتي شي واحد يكون في اوروبا. بغيت شي واحد من الاحسن من اوروبا. هاكاك واخا. نشوفوا شي واحد في اوروبا. خالد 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 خالد، انا من ايطاليا. خالد مرحبا خويا، انا في مدريد. طلع خويا. السلام عليكم. راك سديتي الميكرو اخويا. حشم مسكين حشم. نطلعوا شي واحد اخر نشوفوا. الاخت نور عندها 24 عام، ساكنة في هولندا، وبغات شي راجل يكون في اوروبا. يستحسن يكون في اوروبا، يكون من 28 عام حتى ل 35 عام. اللي مهتم بنور يكتب لي انا في التعليق وانا غادي نطلعو. نشوفوا الناس اللي مهتمين بنور يكتب لي انا ونشوفوا التعليقات ديالكم. اللي مهتم يكون في اوروبا، يستحسن يكون في اوروبا، الا كانت في اوروبا احسن. نشوفوا هذا السيد هذا. انا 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 تا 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 تا, تا انا في المانيا، في المانيا. طلع اخويا، انا في المانيا. السلام عليكم. السلام خويا، بخير لاباس عليك؟ تمام اخويا. واقف واحد الدقيقة لبس التريكو. عيان؟ لا كنت متكيله لابس فاطمة عزبه احتراما السيدة مع امها وهذه ما نطلعش. يا الله يجزيك. انت في المانيا خويا؟ في المانيا. المانيا. فايت مزوج؟ مزوج ومطلق وما عنديش الاولاد. شحال في عمرك؟ انا عندي 36. السلام عليكم. هاكم السلام، بعدا كي دايرة؟ بخير لاباس عليك؟ الله يحفظك. الفقيه بخير، هو هذاك مزيان. نورك، احتراماتي. الله يحفظك. الله يحفظك. الله يحفظك، الله يعزك. الله يحفظك خويا العزيز، الله يكبر بك. المهم انا ساكن في كولن في المانيا، و 36 عام، مجوج مطلق وما عنديش الوليدات. خدام اخويا؟ خدام ضروري. مزيان. و هاد السيدة ناوي معاه المعقول؟ وراه حنا تنقلبوا على المعقول. مزيان. انت منين في المغرب؟ انا قنيطري. مزيان، تحية نازل القنيطره. و الله يحفظك. حاليا عندك الاوراق تما في المانيا؟ لا عندي كلشي داكشي مريقل. عندي جنسية. جنسية مزيان. هضر مع السيدة، هضر معها، قول لها الشروط ديالك وهذا. المهم انا الشروط ديالي انا باغي. ولا الو، ولا الو، الو باش تدوز لك الخط. الو نور. الو اختي نور، كي دايرة؟ بخير لاباس عليك؟ الحمد لله. لله. الوالدة كلشي مزيان؟ لا بس الله يبارك فيك. الله يحفظك. المهم انا في المانيا، عايش في كولن، مجوج ومطلق، ما عنديش الوليدات، و قنيطري، خدام خدمة رسمية وبوريقاتي وكل شيء. المهم انا اللي باغي شي بنت الناس وتكون محترمه وتكون متعائله وتخاف الله وتكون تتصلي ويكون الاحترام بيناتنا. هادشي اللي كاين. Okay، نقول نجيك من الاخر. جيني من الاخر. لا قولي السي الفقيه، اسمح لي راه نسيت واحد الشرط. واحد يا هذا الشرط نسيت والله. قولي، مش مرحبا. واش غيكون مجوج، déjà مجوج؟ اه. اسمح حيت لي. ما قلتيهاش، على داكشي طلعت انا. الا ماشي، لا دنياني، هذا اختيار ديالك، هذا ماشي مشكله. نسيتو. انا كون سمعتها ما غنطلعش. لا اسمح لي اخويا. لا. والله. اسمح لينا، la faute ديالها هي. لا، على الراس والعين. لا ماشي la faute، ولا بنادم عاوتاني راه تيكون طالع، تيكون شوية ديال ال stress وتيكون شوية ديال وتبارك الله عليك، الله يسهل ان شاء الله. اللهم امين، والله يسهل عليها حتى هي، والله يسهل على جميع الامة الاسلامية ان شاء الله. وعواشركم مبروكه ورمضان مبارك سعيد. وعلى الجميع. وعواشر مبروكه. الفقيه سهافيه. واش جبتيني؟ راجل طيب، راجل طيب. هو اللي عجبتك، سير لدارنا هضر معاهم، ما تبقاش تقول لي هاد الهضرة هذه. راجل معقول، اه. قلت لك اللي عجبتك سير لدارنا. كيفاش؟ ملي كتقول شي واحد عجبتيني شي حاجه، تقول لك انا راه ما عنديش مع هاد الهضرة، اللي عجبتك سير لدارنا. ما فهمتيهاش؟ لا، سامحك معاك. اعوذ بالله، واش طرا؟ سير أخويا. الله يعفو على الجميع. السيدة اللي كتقول لي السيده، انا دارتها لان السيدة اولا ما عندها مشكل في العربيه، ما كتعرفش تهضر، ما قدرتش توصل لي الفكرة كامله. انا ما نكذبش عليك، كون كان شي وحده اخرى من غيرك كتهضر بالعربية مزيان، كنت في الاول غادي نقول لها، كنت غنهبطك، لانه من الاول انا كنبغي انسان يقول لي معلومات كافيه من الاول. ولكن انا نعذرك لانك عندك مشكل ديال التواصل في العربيه، فانا عذرتك في هذه المسالة هذه، لانه لا والا كان خصك تقولها لي من الاول، ولكن انا عذرك. الله يطول عمرك. ماشي مشكل. هذاك ماشي مشكل، الله. دابا انا فهمت بانه بغات راجل يكون ما عمره ما تزوج ويكون في اوروبا، هادو هما الشروط. اييه. وما يفوتش 35 سنه. ما يفوتش 35 سنه. واخا، الا كان شي واحد ما عمره ما تزوج، النور، يكون ما يفوتش 35 سنه، يكتب لي انا. الا كان شي واحد ما يفوتش 35 سنه، الاخت نور كاينه في هولندا، العمر قلتي 24 عام، ياك؟ يكتب لي انا في التعليق ونطلعوا نشوفوا هاد الناس اللي مصيفطين لنا هنا. زيد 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 زيد، نشوفوا هاد انا. طلع اخويا احمد، احمد طلع اخويا احمد، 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 انا. طلع اخويا الحسين. نشوفوا هاد الناس هادو اللي كاين في اوروبا وما فايتش 36 عام، قلت ياك؟ 35. 35. 35 عام، 35 عام. يكتب لي انا في التعليق، يكتب لي انا في التعليق، يكون ما عمره ما تزوج، يكون في اوروبا ويكون ما فايتش 35 سنه. اللي مهتم بنور يكتب لي انا. زيد نشوفوا التعليقات هادو، نشوفوا التعليقات، نشوفوا هاد الناس هادو. انا 37 سنه، 37 سنه، لا، ما يكونش فايت 35 سنه. انا طلع اخويا خالد، خالد طلع. الو، السلام عليكم. كاميرا اخويا. دير اخويا الكاميرا ديالك. الو، السلام عليكم. الكاميرا ديالك اخويا. الو، السلام عليكم. هذا مقرقب هذا. كاميرا اخويا. الو الو. الو، السلام عليكم. عليكم السلام خويا، بخير؟ والله لاباس، انت راك مليح؟ واش كتسمعني؟ انا نسمع، تسمع انت؟ منين انت اخويا؟ منين انت؟ انا جزائري. كتعاود الهضرة اخويا، كتعاود الهضرة. اللي مهتم يكتب لي انا، بغينا شي واحد ما يفوتش 35 سنه، يكون ساكن في اوروبا، يكتب لي انا. ما كتعاود عندك الهضرة اخويا، عندك ال connexion عيانه. بغينا شي واحد يكون ما يفوتش 35 سنه، النور، ساكنة في هولندا. اللي مهتم يكتب لي انا. نشوفوا هاد قموره، شكرا. نشوفوا اللي مهتم بنور يكتب لي انا. شي واحد يكون في اوروبا، ما يفوتش 35 سنه، ما يفوتش 35 سنه. نشوفوا هاد انا حمزه. طلع اخويا حمزه. Momentan echt left. مارتينو، شكرا. Nee, hoe is het druk? السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. الفقيه. سي حمزه، بخير؟ الله يحفظك ليا الفقيه، كي داير؟ كاميرا. بخير. اخويا. عواشر مباركة. روح كاميرا. مرحبا. فين ساكن اخويا؟ الفقيه بخير، مزيان. طرف، فين ساكن اخويا؟ عواشر مباركة. فين ساكن؟ خويا، انا طلعت نسلم عليك بعدا، نقول لك عواشر مباركة. الله يحفظك. انا ساكن في المغرب، انا ساكن في المغرب. الله يحفظك، تبارك الله عليك، بارك الله عليك. انا بغيت نسلم عليك والله العظيم. الله يحفظك، الله يسلم عليك الخير والربح اخويا، الله يكبر بك. الله يحفظك الفقيه. اش الله مدينه، اش مدينة في الله المغرب؟ يسر جميع المسلمين خويا. انا سطاشي. سطات، تحية الناس ديال سطات. الله يحفظك خويا، الله يبارك فيك. تحياتي اخويا العزيز، تحياتي. هادشي اللي كاين. المهم مرحبا أخويا. المهم نعطيك l'annonce ديالي، نعطيك l'annonce ديالي حتى المرة انت الجاية. طلع نطلع معايا معاك. وانا ندير لك abonner، طلع معايا بوحدك ودير l'annonce ديالك. صافي، الله يحفظك ليا. مرحبا. خويا. على الراس شكراً. والعين اخويا، مرحبا مرحبا. شكرا. بغينا شي واحد يكون ساكن في اوروبا من ما يفوتش 35 عام، يكون ساكن في اوروبا وما يفوتش 35 عام. نشوفوا هذا السيد هذا اللي في اوروبا يكون ما يكونش فايت 35 عام. نشوفوا هذا السيد هذا، هذا السيد هذا. طلع اخويا، زيد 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 زيد. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاميرا اخويا. ما ها هذا. سمعت شوية. نشوفوا اللي مهتم في اوروبا يكتب لي انا وانا غادي نطلعك. سيمو، سيمو، طلع اخويا، طلع اخويا. مارتينا، شكرا. السلام عليكم. مرحبا شي. السلام عليكم. وعليكم السلام، مرحبا شي. خويا، دير كاميرا ديالك. مرحبا الفقيه. سلام. وعليكم السلام. سميتك اخويا؟ محمد. محمد، شحال في عمرك؟ 28. 28، فايت مزوج؟ لا. ها؟ لا. عندك الاوراق؟ لا، ما عنديش، عندي اللجوء. السيدة بغات شي واحد يكون بوراق يا خويا. مرحبا الفقيه. ما سمعتيش النداء ديالها؟ لا، ما سمعتوش. والله يسهل عليك اخويا، الله يسهل عليك. نشوفوا هاد السيد هذا قال لي انا بغينا شي اخ يكون في اوروبا، يكون براقي، يكون بمسائله، خدام، باغي يتزوج بهاد السيدة على سنة الله ورسوله. الا كان شي واحد مهتم طلع اخويا. زيد. على اي حال اختي، راه دخلوا عندك 6000 واحد، تتشوفي اختي الرسائل ديالك، والله يسهل عليك. نتمناو لك كل الخير، ما يمكنش تطلعوا كل شيء. نتمنى لك كل الخير والله يحفظك اختي. السلام عليكم، الله يعاونك اختي، تحياتي لك. اللي بغات دير نداء تكتب لي انا ولا تطلع لي في ال guest. اللي بغات دير النداء ديالها. تكتب لي انا في التعليق ولا تصيفط لي ال guest. نشوفوا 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 نشوفوا. طلع اخويا. السلام عليكم. حجازي شكرا. السلام عليكم خويا، كاميرا ديالك اخويا. oui دابا صمادي شكرا. السلام عليكم. مسح واخا الكاميرا ديالك. مزيان السلام دابا؟ عليكم خويا، بخير؟ كي داير؟ لاباس عليك؟ بخير هاني، كلشي مزيان؟ خويا الله ينورك، بارك الله فيك اخويا، الله يجازيك بخير. الله يخليك. هالبي شكرا. اش سماك الله اخويا؟ بيتي نبيل. نبيل باغي تزوج ياك؟ ان شاء الله لا بغى الله. نبيل شحال في عمرك؟ عمري 33 سنة. مارتينو شكرا. نبيل شحال في عمرك؟ 33. نبيل 33 سنة. في ساكن خويا نبيل؟ انا ساكن في بلجيكا في بروكسل. نبيل بلجيكا بروكسل. عندك الوراق ديالك؟ كلشي هو هذاك الحمد لله. كلشي مريقل؟ كلشي مريقل. عندي جنسية ايطالية وعندي الوراق ديال بلجيكا. جنسية ايطالية وراق بلجيكا، مزيان الله يسهل عليك. خدام اخويا، الدار كاينه، المسائل كلها مضبوطة؟ كلشي مضبوط الحمد لله. الساعة منين في المغرب؟ من الفقيه بن صالح. تحية الناس الفقيه بن صالح، تحية لهاد الناس. الله يحفظك. قول لي اخويا، ما كاين حتى شي بليه بعدا خايبة عندك كديرها ولا؟ لا لا الحمد لله ما كاين حتى شي بليه الحمد لله. تصلي شوية ولا والو؟ اللهم لك الحمد. الحمد لله. قول لي هاد السيدة اللي كتقلب باغا تزوج بها شحال خصو يكون في عمرها ما بين وبين، وشنو المواصفات ديالك، الشروط ديالك؟ تكون العمر ديالها ما بين 20 حتى 30 maximum، حتى 30 سنة. من 20 حتى 30. وإلا كانت مطلقه؟ ماشي مشكل. ولا ما يكونش كان عندها الولاد؟ ما يكونش عندها الوليدات. لا. ما بغيت نغرقك، ما يكونش عندها الولاد. تكون مطلقه ماشي مشكل، يكون ما يكونش عندها غير الولاد. واخا. ما يكونش عندها الولاد مرحبا. واخا. عندك شي شروط اخرين نقولهم؟ الشروط تكون بنت الناس وتكون عارفه ما بينها وبين الله، وتكون وتحترم راجلها وتحترم الوالدين ديالي. هادشي اللي كاين. مزيان مزيان، الله يسر الامور. وما عندكش مشكل يا في المغرب يا في اوروبا؟ لا ماشي مشكل، لا ماشي مشكل. تكون غير بنت معقولة وصافي. يكون على المعقول، وكل شيء كيجيب التفاهم وكل شيء ساهل الحمد لله. داك الشيء اللي كاين. واخا. معنا نبيل 33 سنة، ساكن في بلجيكا، عنده الجنسية ديال ايطاليا وعنده اوراق بلجيكا، خدام الحمد لله بدارو برزقه، ما عنده حتى شي مشكل، ما عمره ما تزوج. ياك عمرك ما تزوجتي؟ لا فايت مزوج ومطلق، ولكن ما عنديش الوليدات. لا فايت مزوج، ما عرفتي ما تقول. لا لا فايت مزوج ولكن ما عنديش الوليدات. لا فايت ما مزوج. عندكش الوليدات، مزيان. ما عندوش الوليدات، مزوج ومطلق، ما عندوش الوليدات، وبغى حتى هو شي بنت الناس، اما تكون ما عمرها تزوجت، اما اذا كانت مطلقه ما يكونش عندها الولاد، ويكون في عمرها من 20 ل 30، ما تفوتش 30 عام، من 20 ل 30 عام، تكون فيما كانت تكون غير بنت الناس ومعقوله. كاينه شي اخت هنا معقولة تكتب لي انا بان لي بعدا السيد معقول. الا كانت شي اخت هنا معقولة تكتب لي انا، اللي مهتمة بالاخ نبيل في عمره 33 عام في بلجيكا، عنده الجنسية ديال ايطاليا وعنده الوراق ديال بلجيكا، وبغى شي بنت الناس في المعقول تكون من 20 عام حتى ل 30 عام. طلعي يا اختي، شوف هاد السيدة قالت لي انا. طلعي يا اختي، وهاد السيدة حتى هي قالت لي انا. طلعي يا اختي. السلام عليكم. السلام عليكم. اختي بخير؟ الحمد لله. سي ناصر فقي مزيان؟ الله يحفظك، الله يبارك فيك. سماك الله. سكينة. سكينة، سكينة ما بقيناش كنشوفك. مشى لي النت. دابا كتشوفني؟ لا ما كنشوفكش بالعمى. دابا؟ حتى دابا لا. انا كطلع لي عندي كتبان لي. انا ما كتبانيليش. عاود نزلني وطلعني. ايه ولا نزلتك صافي مشيتي. فين نلقاك؟ مازال 26000 واحد، فين غنلقاك؟ معنا نبيل 33 سنة، ساكن في بلجيكا، عنده الجنسية ديال ايطاليا، وما فايت مزوج ومطلق، ما عنده حتى ولد ولا ما عندوش الاولاد، وبغى شي مرأة تكون اما مزوجه فايت مزوجه، ولا اما عمرها ما تزوجت، ما يكونش عندها غير الاولاد، تكون في عمرها من 20 حتى ل 30 عام، تكون فيما كانت ما عندوش مشكل، تكون انسانه معقولة وناويه المعقول وناويه الحلال. هذا هو المعقول، هذا هو المواصفات اللي بغا السي نبيل. الا كانت شي اخت مهتمة تكتب لي انا. نشوفوا التعليقات، نشوفوا التعليقات، نشوفوا هاد السيدة قالت لي مهتمة، نشوفوا هاد مهتمة، هادي مهتمة، نشوفوا هاد السيدة هادي، نشوفوا هاد السيدة هادي، نشوفوا هاد السيدة هادي. طلع اختي. اللي مهتمة بالاخ نبيل تكتب لي انا. السي نبيل بغى غير شي بنت الناس من 20 30 عام، تكون اما ما عمرها ما تزوجات ولا تزوجات وطلقات، غير ما يكونش عندها الاولاد، تكون من 20 عام ل 30 عام. نشوفوا هاد السيدة هادي قالت لي انا. طلع اختي، طلع اختي. السلام عليكم. وعليكم السلام. دير اختي الكاميرا ديالك. صيفط لي اخويا الكاميرا. صيفطها عندك. بلاتي بلاتي نشوف. صيفط لي السلفقه، الله يستر عليك، ما عرفتش كيفاش نحلها. انا راه صيفطها لك، المهم راه كيف جبات دابا غيتسري بيني دغيا الله يحفظك. لا والله السلفقه ما بغيت تحل، ماشي راه حلفت والله، ماشي ما بغيتش نحلها. صيفطها ليا. غتوركي على التصويره ديالك وغتطلع لك كاميرا فيها شرطه، فتحيها ساهل. نشوف كيفاش كيفاش وضبطات. المهم انت راه كتبلوكي دابا ماشي. اي باش تعرفي راه انت راه ملي كنقول لك راه كيف الجباد، راه كيف الجباد، وكتزيدو تتحلفوها بالله من الفوق. ها انت فين كاينه انت شتيها؟ واخا هبطتي راه كاينه هي باقا طالعه عندي bloque. باش نوريكم المرة الجاية اللي بغات المعقول دير المعقول. ودابا انت تحرمتي من ال live، شتي دابا غا سخونيه الراس. باش الانسان يبقى جالس لتحت يتفرج مع راسو خصني نمشي نطلع باش نتبلوكا باش ما يبقاش نتفرج. اللي بغى المعقول هو اللي يكتب لي انا، ملي بغى يتفلى راه ما كيدومش معايا انا هنايا. بغينا شي بنت الناس لهذا السيد، هذا السيد راه ناوي باغي المعقول وباين عليه من وجهه معقول، ما زعما ماشي شي انسان خايب كنشوفو، لا انسان باين معقول، خدام على راسو بوراقي مسائله مضبوط. بغى شي بنت الناس تكون قالك اما في المغرب ولا في اوروبا ماشي مشكل، تكون غير بنت الناس، تكون في عمرها من 20 ل 30. داكشي اللي كاين الفقيه. 20 عام ل 30 عام. الا كان شي اخت معقولة مرحبا، الا كان شي وحده باغا تفلى لا، الله يجازيكم بخير. نشوفوا شي اخت هنا. طلعي اختي. شوفوا هاد السيدة قالت لي انا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كاميرا اختي. الحمد لله. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. سماك الله. سمر. سمر، شحال في عمرك؟ 28. سمر 28 عام، في ساكنة؟ في الجزائر. ها؟ في الجزائر. الجزائر. وفيتها مزوجة؟ لا. انت جزائرية؟ واه. اشنو كديري في الحياة؟ ما ندير والو، كملت قرايتي وراني قاعدة دروك. هاكاك. وهاد السيد بغيتيه؟ واه، كتب ربي عليه الليلة. هضري معاه. السلام عليكم. السلام عليكم، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير الحمد لله. الحمد لله. غير سمحي لي اختي، ولكن انا تنفضل نتزوج بها بنت بلادي، بنت المغرب، بكل احترامي للناس ديال الجزائر والجزائريات على راسي، فهمتي؟ غير هو انا الشرط الوحيد ديالي هو تكون مغربية، هذا هو اللي كاين. وسمحي لي. لا معليش. سمحي لي بزاف، الله يسهل عليك اختي، بارك الله فيك. الله، شكرا. الله يحفظك اختي. اسمح لي اختي، ها، اسمح لي، ها. علاش اسمح لك؟ ايوا ما قلتهاش في الاول، هذه ما كانتش على بالي، فهمتي؟ ما قلتهاش في الاول، هذاك الشيء اللي كاين. ماشي مشكل، داك الشيء انت اختيارك هذا، انا ماشي هذا اختيار. واخا الا كانت تكون مغربية، يعني انا باش نسطروا عليها بالاحمر، مع احتراماتي للجميع، السيد لا، مع بغى احترامي باش يتفاهم معاها وصافي، مسالة تواصل وصافي، ما فيها حتى لا حساسيات ولا حتى شي حاجة، حنا بالعكس كاع احترامي خوت. كاع المغربيات، الجزائريات، التونسيات، كل احترام، غير هو هذا هو الشرط ديالي انايا. هو دابا بغى يضرب اللحم بالبرقوق، فهمتي؟ هذا هو اللي كاين. واخا نشوفوا هاد السيدة قالت لي انا، هاد السيدة قالت لي انا نشوفوا هاد السيدة هادي. طلعي اختي. Malheureusement, je suis tunisienne. Je viens que tu n'aimes pas les Tunisiennes, tu veux qu'une Marocaine. Eh ben, désolé, c'est pas grave. La prochaine fois. بسلامه بسلامه. La prochaine fois ان شاء الله. À tout à l'heure. نشوفوا شي، بغينا شي اخت تكون مغربية لهاد السيد. انت شوف، انت بغيتي مغربية، هما جاوك توانسة، جزائرية. هجموا عليك المغرب العربي كامل. مرحبا بهم، مرحبا بالجميع كاع، كلكم خوتنا وحبابنا وراه تشرفونا، ولكن كله اختياره. كيقدر يجي جزائري ما يبغيش مغربية، كيقدر تونسي يبغي تونسية، يبغي جزائرية، يبغي مغربي، يبغي مغربية، كله اختياره. وكاين كاين واحد الصنف ديال الناس اللي ما عندهمش مشكل ياخذها مني ما هذا، ولكن كله اختيار، ما يمكنش ندخلوا في اختيارات الناس بهذا الشيء، يعني بدون حساسيات ولا حتى شي حاجة من هذا القبيل. لا، بدون حساسية، بدون اي حاجة والله. الا كان شي اخت مغربية، السيد بغى اخت مغربية، تكون من 20 عام ل 30 عام، تكون اما عمرها تزوجات ولا مزوجه ومطلقة، ماشي مشكل، ما يكونش عندها غير الولاد بحالو حتى هو راه مزوج ومطلق ما عندوش الولاد. اللي مهتمة تكتب لي انا. نشوفوا هاد السيدة هادي قالت لي انا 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 انا. طلعي اختي. السلام عليكم اختي، بخير؟ وعليكم السلام، بخير. دير اختي الكاميرا ديالك. واخا عيانه معليش. دير اختي الكاميرا ديالك. مريضه شوية، ما ديش عليا. فين ساكنة اختي؟ سلا. سماك الله. رحاب. رحاب، عمرك ما تزوجتي؟ ولا jamais. وبغيتي نبيل؟ مرحبا الى كتاب. هضر مع خويا، هضر معاه. السلام عليكم رحاب، لاباس عليك؟ وعليكم السلام. شحال في عمرك يا رحاب؟ شحال في عمرك؟ بخير الحمد لله. أنا عندي 20 سنة. 20 سنة، مرحبا. اشنو كديري في الحياة ديالك؟ كتقراي ولا غير جالسة ولا رحاب هبطي شوية، ما كنشوفوكش شكون وجهك، باين وجهك أختي. أنا كنخدم في technologie médicale. الله يرحم والديك. كيفاش أختي؟ كندير l'esthétique l'onglure médicale parapharmacie. OK، مرحبا مرحبا. ما عمرك ما تزوجتي؟ ما عمرك؟ أرتينا شكرا. لا ما عمرني تزوجت. متشرفين. وشنو الشروط ديالك في الزواج؟ يكون راجل معقول وكيخاف الله. ايوا الحمد لله. تقبلي، واش تتقبلي بالراجل اللي يعيش في المغرب ولا في اوروبا؟ اما كان الخير ماشي مشكل. وانا باش تكون في علمك انا راه فايت مجوج ومطلق، ما كاين حتى شي مشكل، ولكن ما عندي لا ولاد لا والو. ماشي مشكل، ما يكونش عندك كي صبايا صغار وصافي. كيفاش اختي؟ زعما كي ما يكونش عندك غير الدراري الصغار وصافي. لا لا، ما كاينش الاولاد، ما كاينش الاولاد هاد الساعة. بغيتي تسوليني شي حاجة؟ عندك شي سؤال؟ عندك شي حاجة؟ انا في عمري 33 سنة. يعني بيناتنا 13 عام ديال الفرق. فين عايشه؟ فين عايشه ريحان؟ كان ساكنة في سلا. في سلا. عايشه مع الوالد والوالدة؟ مع الوالدين. مع الوالدين، الله يخليهم لك، الله يخليهم لك. امين. ايوا انا طلعت عند الفقيه باغي نتزوج وناوي المعقول، الا كنتي باغا المعقول مرحبا، ما يكون غير خير. انا باغا المعقول. ايوا الحمد لله. ما عندكش مشكل لما انا كانت خدامه بعدا. ولكن انت دابا خدامه في المغرب، ولكن انا دابا انا عايش في اوروبا. يعني الا كملنا وتفاهمنا غتجي هنا لاوروبا. الا جيتي لاوروبا انا راه غنتحمل جميع المسؤوليات ديالي، ما عندك علاش تخدمي. صافي يكون على الخير. فهمتيني؟ هذا هو زعما كاينه خدام بداري بالمسائل ديالي كاملة، يعني قاد بالمسؤولية. يعني المراة باش تخدم. خديجة شكرا. بالنسبة لي انا ما كاينلاش. mais الا كنتي نتيا ما عنديش مشكل، ولكن الا كنتي نتيا عندك واحد الطموح مثلا ولا خاصك ضروري تخدمي، هذاك الشيء غادي نتفاهموا عليه من بعد. انا صراحة دابا حي والديا فهمتي، عايشه مع دارنا الحمد لله بخير، حتى هما باغيين حتى هما اللي تيفرحوا بيا. كنت راك عارف اي وحدين كيبغيو يشوفوا بنتهم حسن منهم، واش فهمتي؟ عارف هادشي اللي كاين. عارف. انا بالنسبة لي الفقيه، ما يكون غير الخير ان شاء الله. نتواصل معاه في الخاص وما يكون غير خير. الا كاين عندها شي تساؤل ولا شي حاجة تسولني، ما كاين حتى شي مشكل. هي قدامك. انت شنو الشروط ديالك؟ ما قلتيليش الشروط ديالك. انا يكون غير ولد الناس وكيخاف الله. الا كان كيخاف الله يخاف على بنت الناس. واحد المسالة اخرى، انا الوالدين ديالي ما عايشينش معايا، ولكن تيجيو عندي مرة مرة. انا ما عنديش مشكل، الوالدين ديالك على راسي وعيني. voilà، عندي الوالد والوالدة يعني ماشي كبار في السن بزاف، mais فهمتي مرادين شوية. ما خاص الانسان يعصبهم وصافي، الانسان يدير شوية بالخاطر وصافي، هادشي اللي كاين. وما يكون الخير رحاب والفقيه بالنسبة لي انا ما يكون غير خير ان شاء الله. ايوا انت يا اختي عجبك السيد؟ انت عجبتك السيدة؟ اللهم بارك. ايوا خصنا غير اللي زغرت. صافي كل حمل بوقف في المغرب. راه يلاه كانت عندنا واحد العراسيه يلاه حيدناها باقا بحنتي. ياك كيبان لي دايرة الحنة. واخا سيدي، ونديروا واحد التصويت ديال الجمهور، نشوفوا الجمهور واش ضاحكين ولا باكين في هاد الناس هادو، نشوفوا واش راهم باغيين ولا ما. شحال من واحد ضاحك وشحال من واحد باكي. يا ربي السلامة، يا ربي السلامة. زيد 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 زيد، شحال من واحد ضحك. 2500، 2600، 2900، 3000، اغلب 4500. تبارك الله، اغلبية ضاحكين، اغلبية الناس راهم باغينكم، والله يسر لكم الامور. امين، والله يوفقكم الخير. وتواصل معها. ولكن اخويا بغيت نسولك، واش انت يا من النوع اللي كيتعرف عام وعامين؟ لا لا، انا ما تنطولش في هذاك الشيء. كاين شي سميتو تفاهمنا غادي نتفاهموا من الاول، ما غاديش نطولوا، ما غاديش نبقى انا نضيع الوقت لبنت الناس، فهمتي؟ راه كاين اساسيات يتفاهم عليه الانسان في الاول، ماشي غنبقى انا جار البنت عام عامين ونضيع عليها في وقتها وفي الاخر نقول لها مسلامه، ما يمكنش. هو حيت كاين اللي كيبقى يجر البنت شحال ديال الوقت وفي الاخر ما فهمتش. هذاك الشيء اللي كاين. المهم الله يسر لكم الامور والله يوفقكم الخير. اللهم امين، اللهم امين. راعوا شكرا حدود اخويا، راعوا شكرا حدود اخويا. الله في الكلام ديالكم، هذا هو اللي كنقول انا. انا غندير لك abonner. دير لي abonner. انا درتي درت لي لك abonner. واخا، درت لي abonner. يلا تبارك الله عليكم، الله خويا يعاونك. تبارك الله عليك، الله يحفظك. تحياتي لكم، يلا الله يعاونك. نشوفوا شي نداء اخر، اللي بغات دير النداء ديالها تكتب لي انا. بسم الله، طلع.